غتمشي تشري الحولي غيقول لك 80000، غتشطعي معاه غيخلي لك 79000 ريال، غتشيط لك 1000 ريال، غتجي كتجي 260، غتاخذي بهذا الشيء كامل. اجي تشوف 1000 ريال عاد 260 شنو غتجيب لك؟ غتجيب لك شوايه وغتجيب لك قطبان 13 درهم، وغتجيب لك اربعة ديال المواس ب 12 درهم، هي 50 درهم. غتجيب لك اربعة ديال الطباصل بشحال؟ ب 20 درهم. اللوينات اللي بغيتي غديهم باختيارك ب 20 درهم. وغتاخدي هذه ديال العطائيه ب 6 درهم، وغتاخدي هاد الجوج كبار ب 24 درهم، هي 50 درهم. هذه شنو غتجيب لك مازال؟ غتجيب لك جوج ديال les bols بهذا الحجم هذا وبهذه الاناقة بجوجهم ب 25 درهم. وغتجيب لك هاد القاعدة هذه ديال الخشب، ما تبقاوش تاخذوا البلاستيك، ما مزيانش للصحة. الثمن ديالها ب 23 درهم، هي 48 درهم، وغتشيط لك جوج درهم باقيين في 1000 ريال، ما فيها باس. غتزيدي درهم وغتجيبي بزاف ديال الحوايج بها. les flammes اللي كيشعلوا الفاخر الثمن ديالهم 15 درهم. sac poubelle الثمن ديالها 12 درهم. هادي خلاط الثمن ديالو 11 درهم. هاد papier air fryer فيها شي 40 وحده، الثمن ديالها شحال؟ 10 دراهم. وهذا البخاخ هذا ديال الزيت الثمن ديالو 8 دراهم، هي 51 درهم. 51 درهم اش غتجيب لك؟ جاي العيد باي ديال les parfums، ديري فيها لالا المواد ما الزهات، رشي على الضياف في الدار، الثمن ديالو 22 درهم، فيه بزاف اللوينات. وكاين هاد الديكو هذا الثمن ديالو 29 درهم، 151 درهم. هشام وميسك نرجعوا ل 50 درهم، غتجيب لك ثلاثة ديال les plateaux بهاد الجمالية هادي، فيهم بزاف ديال الاشكال، تا هما جداد على 260 وغير 29 درهم. وعندنا لك ستة ديال الكيسان ديال اتاي ب 20 درهم، فيهم الزواقات على الاشكال والانواع. ان شاء الله.